Good. Good. إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا يوحي الله في أولادكم للذكر مثل
مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه لأمه الثلث فإن كان له يوصي بها آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون Chegou.
باقي يلعب بالفاس. هذه قلب لكم السلوم. السلوم ما قابلش راسه.